في واحدة تكلمت عن العراقيين وغلطت عليهم. انا من ناحيتي ما راح ارد على البنت نفسها، وما راح اقول ان انتي وانتي، لان الامانة البنية ما ضرتني بشيء وما يبت طاري فانا ما راح اتكلم عنك. انا بس بتكلم، بقول لا حد يتكلم بلساننا، لا حد يتكلم بلسان الكويتيين. مو كل ما صار شيء، احد زعل احد، الكويتيين ما يحبون هالديره. مو كيفك ولا كيف اي احد بالعالم. تتكلمين بلسانك انتي، لا تتكلمين بلساننا احنا. احنا عندنا لسان نقدر نتكلم. انا من ناحيتي انا اعشق العراق واحب العراقيين. انت عندك مشكلة معاهم، كيفك، قولي انا مشكلتي معاهم، بس لا تجمعين، لان الامانة انا كويتي، دول الخليج كلهم ما اكره ولا احد، وكلهم بيتمون اخواننا وجيراننا.